اكيد ودائما كما العادة الفيديوهات ديال سميرة top top top. وشفنا فاطمة السوسيه اللي جات تحضر المعرض ودازت، ضروري غادي تجي عند سميرة لان الصديقة ديالها، وسميره عطاتها قيس من السلو، والصراحة الله اللي شكرت لها السلو ديالها وشكرت لها اي حاجة. المهم اي حاجة كديرها سميرة يعني الصراحة الله top في المتناول. ولكن واحد الحاجة اللي ما عجبتنيش اخوتي العزاز، هي بزاف ديال الناس ملي كيخرجوا كيتنمروا، قالك شتي هاد التباهيه اللي كتباهى وهاد الذهب وهاد تشوف من هنا وشوف من هنا وهاد العويجاج هكا وهكا، قالك عي كتبغي تقول للمخسور شوفني كيفاش كنت معاك وكيفاش وليت. ايوا بيني وبينكم الصراحة راه عندها الحق، كيف كانت وكيف صارت. والله الا زعما كده هاد اللقطة اللي درت دابا كخصني نعمل سميرة هنايا، زعما كيف كانت ياكو، وهنايا عاوتاني ندير لكم سميرة كيف صارت، ولكن خصني ندخلو المونتاج. لا لا نيشان. المهم نتوما قابلين عليا نقدم تحية وانا معكم كما العادة. السلام عليكم حبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى نلقاكم هاد la vidéo في تمام الصحة والعافية. خوتي العزاز عواشركم مبروكه، دخل عليكم الصحة والهنا، وباش ما تمنيتو يا اغلى واعز متابعين. اخوتي العزاز الله يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. قلبنا مع الناس ديال اقليم تاونات، اقليم تاونات، الناس اللي نضروا الديور ديالهم، اللي طاحوا. مهم بزاف ديال الناس اللي غرقات، بزاف ديال الناس اللي لا حول ولا قوة الا بالله نضرت بزاف. وكذلك الناس اللي ما عندهاش دابا لا مسكن لا مأوى لا ملبس لا حتى شي حاجة. يا ربي تلطف بينا، ويا ربي تشوف العباد ديالك. والحاجة اللي كتجي من عند الله كاملة مش حنقولوا مرحبا بها، ربي راه هو اللي كيعرف، راه ما كيعرف حتى شي واحد من غير الله سبحانه وتعالى. ربي هو اللي كيقول للشيء كن فيكون، وربي لا تكرهون شيئا وهو خير لكم، يعني الله سبحانه وتعالى هو اللي عارف كلشي. المهم خوتي العزاز ما تنساوناش من اللايكات ديالكم، وما تنساوناش بالتعاليق ديالكم، ودعواتنا مع هاد الناس كاملين. الله يلطف بينا وبهم، والله يدير لهم تاويل الخير، والله يشوف من حالهم. partage اخوتي فضلا وليس امرا. يلاه نرجعوا عند قال لك سميرة كتفقسو، سميرة فاقصاه. سميرة قال لك في ديك الوقت خرجت عين كتشوهو، شوهاتو باش عملت، حطت العيال مشعكين، حطت العيال بالصبابط مقطعين، و les couches اللي قالت لك كتصبنا وكتعاود تلبسالهم، يعني ملي كتفزق les couches كتصبنا وكتعاود تستعملها لهم، وزيد وزيد. اما دابا قال لك هادشي كامل اللي كتبينو دابا، قال لك غير كتبغي تفرصو وطعنو وزعما الصراحة الله راه في الافضل. قال لك اما الضحية هما الوليدات، اما ولا جات حتى شي وحده ما تصبر، كراه المغرب كامل نص فيه، ماشي كامل عفوا، قالوا نص فيه، نص فيه راه مطلق، نص فيه في الطلاق. ولكن قال لك يعني سميرة ما صبراتش، سميرة هي اللي ما صبراتش، وسميره هي دابا الذنوب ديك الوليدات في رقبتها، حرماتهم من باهم لانها ما صبراتش على الدل والحرقه والحقره على الدل والحقره والجرجير، كان عليها تصبر. اما دابا قال لك عي كتبغي تفرصو. شتو نقول لكم واحد الحاجة، شتي هاد الاب النهار اللي التجأ للوليدات ديالو واللي مشى عند الوليدات ديالو، شكون اللي حارب، شكون اللي حاربو، شكون اللي حاربو باش ما يكملش مع وليداتو صله الرحم؟ ياك هاد الاب شحال هو منعزل على هاد الولاد، شحال هو ما كيحييش صله الرحم معاهم. ياك نهار اللي بغى يجيبهم واش سميرة منعاتهم، ياك سميرة كل week-end كتعطيهم له شهر. شكون اللي ناضت فيه التاكوك وناضوا زوجوه دغيا؟ ماشي الخواتات، ماشي الخواتات اللي جمعوا له حبوا تبن، ماشي الخواتات اللي داروا له الشنطن. عقولوا لي شكون؟ سميرة. ياك سميرة. ملي جاو مورا الوليدات ما قتلوش لا، وما شاركتش مع المتتبعين وما شاركتش مع حتى العائله، حتى صبحوا الوليدات عند الاب ديالهم، والاب ديالهم هو اللي partagea. حتى خرجت سميرة في الفيديو قالت لكم انا ما بغيتش نقول، لانه ولا قلت، قالت لكم انا عائلتي وما قلت لهمش، لانه ولا قلت كيوليو بلعه ديال الاراء. وفعلا فعلا كيكونوا بلعه الاراء، كل واحد من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. يا ربي تلطف بينا. اذا شكون اللي partagea الاولي؟ شكون؟ وهاد الشكاية هذه اللي دابا منوضين عليها ضجه، هي كتستغل الولاد، وهي اصلا المخزن ديالنا يعطي الحق لسميره، لان القوت ديال سميرة اليومي مين هو المصدر ديالو؟ سميرة شنو هي الخدمة ديالها؟ هو اليوتيوب، هو داك المدخول، هو باش كتعيش به ديك الوليدات. ما عندها لا ديور د الكرا لا حوانت د الكرا، باقا في الاصلاحات، ما خدامه ما ردامه، تاكله على اليوتيوب، فيديو في الصباح وفيديو في العشيه، كتقاتل معاهم باش توكلوا ولادو باش توكلهم وتكون اي حاجة خاصهم موفراها ليهم. واش هو كيسول فيهم؟ ياك هو النفقة سير حتى سنين عاد كيعطيها، حتى نبقاو نغزو. شكون اللي كتنغز؟ يا الحمار هو اللي كيتنغز، قولوا الشراره. شكون؟ وهو عمرو شبر النفقة وحطها في النهار ديالها. ياك النفقة كتحط شهريا، كتحط كل شهر خصها تحط لديك الوليدات، ولكن هو ما مسوقش، هو في خبر كان هو غير موجود، هو ما كاينش، هو مرفوع عليه القلم. قال لك سميرة كتباها. ورا سميرة ولا كانت تما هذاك هو الدل بعينو، شي سميرة ولا صبرت هذاك هو الدل بعينو، لا ليها ولا لولادها، اي لا ليها ولا لولادها. اما دابا نقدات راسها ونقدات وليداتها، لان وليداتها باهم عندهم ماشي ما من عندهمش. دابا نتوما اللي كتقولوا لو كان هاد المراة صبرت، راه علاش ما صبرتش؟ لو كان ما صبرتش خصها تصبر. كانوا الناس كاملين، العيالات كاملين ما كيصبروش ديال المغرب، راه جبر النص فيه مطلق ياكو. بلاتي نقول لكم واحد الهضرة، شتي المراة اللي كتصبر مع الراجل كيكون ما عندوش، كتكون عارفه البير وغطاه، باش انا غنصبر مع واحد ونوض نخدم، انا نخدم ونتعاون معاه. الخدمة راه ماشي عيب، نخدم ونتعاون معاه باش ديك الوليدات يبقاو تحت سقف واحد، باش يبقاو مع الاب ديالهم. ماشي الاب عنده، الاب ملياردير عباد الله، عرفتي شنو هي ملياردير؟ عنده 1,090 مليون، ايه وخازنه. وشنو خصكم باش بغيتو؟ راه عرفاتو، هي عرفاتو من داك النوع نرجسي كيبغي غير راسو. واش عباد الله اللي كيلبس لولادو ال drapeau وهو كيمشي يلبس les marques، هذا اب، هذا ما عندوش. انا نصبر مع الراجل اللي ما عندوش. سميرة ما دارت علم مزيان، سمعتوا؟ ما عندكم ما تلوموا سميرة ولا تباهات بالذهب، راه سميرة جات بذهبها، فهمتوني؟ جات بذهبها وجات بطوموبيلتها وجات بالارض ديالها، بالاراضي ديالها، وزاد وزيد. راه هو اللي تبع سميرة على مصلحته، ولكن نهار اللي بغى يسوسها زول القنوات، فهمتوا؟ وسميره صبرات وكانت باقا باغا تصبر، ولكن شكون اللي ما خلاهاش تصبر؟ هي العجوزة اللي قالت لهم نو تجلس هنايا، اما انا ولا هي، تخرج هي وندخل انا. هذا هو la vidéo ديالي، وغنقول لكم اخوتي العزاز بسلامه عليكم لفيديو قادم ان شاء الله.